السلام عليكم. ها مدريد، ها مدريد في الصباح. شي كسيدة ولا ما نعرف شنو كاين تما. المشكل شاد اليمين ديالي، شاد اليمين ديالي وكنخلي distance على seguridad. كتلاحظوا انني بعيد على الطوموبيل اللي قدامي. شنو كيوقع؟ كيدخلوا لي طوموبيلات اخرين قدامي، خصني عاوتاني نعمر la distancia de seguridad، نكثر عاوتاني المتروات، وهكذا كنبقى نرجع للور، كنبقى نرجع للور، كنبقى نرجع للور، لانه بنادم ما عارفش بلي انت راه عارف بلي انت ما كتفرانيش بحالهم، عارف بلي بنادم ما عارفش بلي الكاميو ما كيفرانيش بحالو بحال الطوموبيل. Bueno، راه ما كاين اللي شنو واقع تما. البومبية، لابيلانس، جوج لابيلانسات، البومبيات، جوج بومبيات والبوليس. Hostias، كسيدة. شنو داير هذا؟ قلب طوموبيل. ولكن هذه كاينه في الجهة الاخرى، علاش انا مأثره عليا انايا؟ علاش ما عارف. المهم ال GPS يقول لي صافي سالات الحفلة ديال ال bouchon، ولكن non، ما سالاتش، باقي بني غندخل ال M50. المهم تهلا. السلام عليكم. هادشي باش خايب عاوتاني تفيق بكري بزاف. فايق دابا، خارج من الدار مع 5:30، جيت فرقت 4 الحوايج، جيت هنا لمدريد فرقت 4 الحوايج. دابا 10، ساليت مع 10، هضرت مع الشاف قال لي ما كاين والو، قال لي تسنى، وانا كنتسنى نيت. صراحة خاصني نص ساعة، واخا ما يقولش ليا والو كان خصني نوقف نص ساعة خاصني. هرستها، ولكن هرستها غير بشوي كيكة. دابا نص ساعة، دابا ملي كتكون داير ال pausa ديال غنطلع، ملي كتكون داير ال pausa ديال 45 دقيقة ولا ديال 15 ولا ديال نص ساعة، تقدر تهرسها، ولكن ما كتهرش. كيفاش كدير لها؟ كتحرك الكاميو بشوية بشوية، وما تفوتش. من الافضل انا كندير 30 ثانية. هذا راه ممنوع الدقال، هذا ممنوع شي واحد يديرها، ولكن كدير، كتمشي بشوي كيكا عليك 30 ثانية، تقدر توصل ل 40، ولكن من الافضل لا. كدير 30 ثانية، كتحركو غير بشوية وكتوقف. ملي تكمل 30 ثانية كتوقف، كتسنى دقيقة، دقيقة كاملة، وعاوتاني كتعاود نفس العملية، وهكذا ما كتهرسهاش، ما كتحسبش لك من جديد. ما تحسبش ليا من جديد، ولكن ما عندي من دابا راه مكمل نص ساعة 31 دقيقة، ولكن في الاصل راه داير غير 20 دقيقة، ما كاملاش، لانني حركت الكاميو، ولكن ما حركتها شوي كيكا. ما ال tacógrafo بحال هو كيعيق بيك، والبوليس يقدروا يشدوك، ولكن باش يشدوك خصهم يبقى يبخشوا بزاف. فلا داروا غير داك ال contrôle العادي ما طلعش عندهم، لان ال tacógrafo كيخزن كلشي، ولكن كي muestra داكشي اللي كنتي كدير اكثر من 30 ثانية. ما عرفتش كيفاش غنفسرها، ولكن هي هكا دايرة. بحال مثلا السرعة فاش كتفوت 90، لا فتي 90 اكثر من 40 ثانية غتحسب عليك، ولكن لما فتيش 40 ثانية ما غتحسبش عليك، راه كتبقى مخزنة ولكن ما كتحسبش عليك. فهاد الاشياء هادي مثلا شي واحد يلاه بادي، نتوما الناس اللي راكم عارفين هاد الشيء وكثر، الدراري اللي يلاه بادين شي نهار لا شي ولد القحبه. شفت معكم الزكير قال لك خصك تحرك الكاميو sí o sí، وبا يهرس لك شي descanso ديال انت داير مثلا 7 السوايع وباقي لك شوية باش تكمل 9، وبغا يهرسوا لك ال descanso. راه ممكن تستعمل هاد القضية هادي، غير بشوية عليك، بقى تحرك الكاميو غير بشوية كيكا، وراه ما غاديش تهرس لك. وديما 30 ثانية وحبس، حبس دقيقه، عاوتاني 30 ثانية وحبس دقيقه، 30 ثانية وحبس دقيقه. راه هكا راه تقدر تحركو، راه تقدر تزيد، ولكن غير بشوية كيكا، sinon غتهرس ال descanso، غتهرس دوك 7 السوايع اللي داير. المهم الخوت، غنبقى نتسنى هنايا عاوتاني حتى يقولوا لنا الشباب شنو نديرو. نبقى نخربق في الفيسبوك بحال كاع الناس. جاني الملل عاوتاني، صافي راه تعطل عليا، دابا داخل في ساعه. ايوا مشكلة الخوت ديال تخسر الهضره، دائما كنلقى بزاف ديال الناس كيكتبوا علاش كتخسر الهضره. انا خو ما مربيش، دابا انا ما مربيش اصاحبي، اش بغيتي؟ no، ها كنضحك. هاد المسالة يا الاخوان، الاشكال الكبير هو انه انا ما كتبانش لي شي حاجة خايبه، انا ما كتبانش لي شي حاجة خايبه، كتجيني غريبة انه شي واحد يقول لي ما تخسرش الهضره، كتجيني شي حاجة غريبة جدا. كنعرف انه في الثقافة ديالنا مع هادشي ماشي مزيان بين قوسين، اما من ناحية اخلاقية راه ما كاين حتى شي مشكل. يعني انا ما كنسبش في شي واحد، انا غير هذه راه غير طريقه في التعبير، وهذه الطريقة ديالي انا، يعني مسالة سياده، سيادة اخرى، حريه، سيادة بحال الدول، سيادة الشخصية ديالي. ففي اعتقادي قلة الاحترام هي ملي كطالب شي واحد انه يدير داكشي اللي باغي نتايا وهذا السيد ما كتعرفوش. انا كنعتقد هذه فيها قلة احترام، ولكن bueno حنا يعني ما طالعه ما طالعه. دابا انا كنفهمها هكذا، كنفهمها انه القناة ديالي ما كنقول حتى شي واحد انه يشارك معايا، كاع الفيديوهات كلهم كنديرهم فوق 18 عام، ما عندي حتى شي فيديو للدراري الصغار، واصلا انا حر حياتي. فالمهم كما قال الحال، حنا دابا هادشي كامل غير كنضحكوا فيه، ما يعني ما عنده حتى شي اهمية هادشي كامل. الفيديوهات اللي غنخسر فيهم الهضرة غندير فيهم زائد 18 وصافي، ماليه ماليكم، وهادشي اللي عطا الله. نهضر لكم على واحد الدريه كنت عرفتها في المغرب، وحنا دابا كنهضر على تخسر الهضرة. ناري صور تنشارجي نتم غادي المغرب ونقول لكم شنو كاين. خسارة خونا يقول لي شي حاجة، راه كتبت لي عاوتاني. الدريه دي اجمل وحده عرفتها في حياتي، مغربية من الفقيه بن صالح، ماشي من الفقيه بن صالح، من سوق السبت، حدا الفقيه بن صالح بني ملال في سوق السبت تما. اجمل بنت عرفتها في حياتي. انا نعاود لكم عليها، ما غاديش نقول السمية ديالها، ولكن قلت فين كاينه. راه كاين بزاف، ترى فقيه بن صالح سوق السبت وبني ملال في ما دريه وحده في قيامك حنا. المهم ملال، ما غنرجع خو لداري، هو رجع خاوي ما غنرجعش خاوي باينة. المهم غنتسنى واحد شوية اكثر. واجري انت دابا فيق مع 5، لصقوا في 90، وسير هضر مع الناس وبقى تضحك للناس اللي انت ما حاملش اصلا تشوف دين امهم باش يهبطوا لك السلعة بالزربه. وتسولهم على حياتهم. ما دين امي انا شنو كتهمني حياتهم، وكنبقى نسول فيهم باش وبنادم كتعرفوا بنادم كيعجبو اللي يسولو على حياته الشخصيه، الاغلبية الساحقة باش يبقى يعاود لك المعاناة ديالو وداك الحسق ديالو. انا ما كسوقيش فيهم وكنبقى نسول فيهم باش ندير معاهم amistad، صداقه، باش يهبطوا لي السلعة بالزربه والتجري وخباط. في الاخر كتجيك ما كاينش خدمه. يلا انت بقى مربع يديك. دابا انا داخل دابا في 2 سوايع، 2 سوايع مريح، وفي مدريد. انا دابا في مدريد وما كاينش خدمه. شاف عيد ما نهضر معاه، قال لي راه ما كاينش، شنو غندير لك؟ ما كاينش خدمه. وجري انت يا عفاط وخلط من هنا لهنا باش تسالي. دابا ماشي هاد الصباح ربعه البلايص وانا دابا مريح، كنجري كنجري باش نوصل، وكنهضر مع الدراري. دابا انت مريح، واليوم الجمعه. كنا كان شي نهار اخر، كنا كان الخميس ولا الثلاث ولا اليوم الجمعه. الجمعة في مدريد خاوي، ما عندي والو وما كاين والو. ورجعت بزاف ديال المرات هاد السيمانات الاخرانيين، رجعت بزاف ديال المرات خاوي للدار. يعني اليوم ما يمكنش نرجع خاوي، ما خصناش نرجع خاوي، واخا ندي معايا شي حاجه. ها الشافي يدخل الكاميو يحزق فيه، ندي معايا ديك الحزقه للدار، نقول بعدا مش شي حزقه، ما كاين والو. ايش فالقضيه؟ وبنادم دابا شي 40 واحد جا هبط السلعة وزاد، هبطوا السلعة وزاد، وانا باقي بلاصي هنا. انا نوريكم البلاصة فين كاين. يعني تا البلاصة ماشي مزيانه باش نبقى واقف فيها، لانه مريح في ممر الراجلين، واقف في ممر الراجلين باش نخلي الناس يدوزوا. هبط في هاد الشركة اللي قدامي هادي. ايوا ايوا هادشي اللي عطا الله دابا. هادي هي الخدمة ديال الشاحنه. كاين النهار اللي ما كتزكاش من الجري، كتمشي لربعه البلايص، خمسة البلايص، وباش تشارجي كتمشي لربعه البلايص اخرين، 8 9 10 البلايص كتمشي لهم في النهار. وكاين نهار اللي كيوقع لك هكذا. عييت من الفيسبوك، كيطلع لي نفس الاشياء، الاخبار ما بقيتش حامل نتفرج فيهم، ديما الاخبار على المرض. بغيتي يدوز عندك النهار مزيان، ما تبداش بالاخبار، ما تبداش، بدا بشي موسيقى زوينة وشوية بشوية حتى نص النهار، ديك الساعة تشوف الاخبار. انت مصبح على 20 قتيل في زلزال هنايا، 40 قتيل لهيه في train دار كسيده، ما كيدوز عندك النهار. ايوا دوزت على الزاج، مسحت المرايات، دوزت على الزاج اللي قدامي ما قصتوش لانه عالي عليا نقدر نطيح. كنت كنكون في الدار، عاد كنجيب الطورو، كندير palier، كندير واحد ال palier كنطلع فوقو، كندوز على الشيفون الزاج بوحدو. كليت هادو Avellanas، افضل ما كاين في الفواكه الجافه، Avellanas، Avellanas ما هكذا Avellanas. هادو اللوز سميتو هذاك واحد القرقاع في شكال، ماشي القرقاع اللي معروف، واحد القرقاع في شكل رقيق وكاع ناشف، هذاك راه واعر. هذاك الكاوكاو راه ماشي من الفواكه الجافه. الكاوكاو الخوت راه محسوب على legumbres، محسوب على الجلبانه، الحماص، العدس، راه الكاوكاو منهم، ماشي من الفواكه الجافه، لانه فيه واحد عالي في الكربوهيدرات. فيه حتى فيه بزاف ديال الدهون، وهي الدهون ديال هاد الفواكه الجافه راه من افضل ما كاين. انا واقف في هاد البلاصة هادي، ما خصنيش نبقى واقف فيها، دار فيها جوج سوايع وما نحرك الكاميو حتى يقولوا لي شي حاجة. ولا جا عندي شي واحد قال لي ناري ناري يضربوا، لا قال لي شي واحد شي حاجة غادي نتحرك. Bon الخوت شارجاو لينا هنايا، شارجاو ليا تجهلوني. Dentro de 100 metros, gira a la derecha hacia calle Pedro Duque. سكت اخا طلعتي ليا في كري، والله ما شارجاو ليا تجهلوني، لانه ما عرفوش الماتريكولات، ما عرفوش بزاف ديال الحوايج. بقيت كنتسنى وهي اللي مشيت نشارجي 12 بالي، 12 بالي جهلوني عليه. هي اللي مشيت نشارجي، شارجاو ليا تميت غادي خارج ويبان ليا الكاميو كيقطر. بان ليا الكاميو كيقطر، مشيت عنده قلت ليه ايه ايه، قلت ليه سير هبط هاد الجيه اللي من جهة الشيفور، هبطها راه الكاميو كيقطر، راك قصتي شي بالي. قلت ليه راه قصتي شي بالي. عاد هبط السلعة من تمايا وبصح نيت قاس بالي، بالي ديال البيرة ديال الخينيكل. اليوم شارجي البيرة باش تعرفوا مولاد الحرام كيجبدوني، والله حتى كيجبدوني بالله. ويوم الجمعة زعما لقاوني ماشي من داك النوع، كون كنت من داك النوع كون نص بالي يطير، نقول لهم سرقوه ليا. شوفوا لا قدرنا نخرجوا من هنايا ندخلوا للام 50، ندخل للام 50 صافي. دابا 3 وقسمين، و 12 بالي شارجاهم بحال الخرا، بحال كمات ديال مو هذاك اللي شارجا ليا. داروا ليا جوج ومن بعد 3 وشي وحدين فوق شي، وعندي اتساع. ما عرفتش علاش داروا لي هكاك، والله ما عرفت. المشكل ما كتقدر دير والو، يعني القضية ديال نمشي هما مانعيننا ندورو على اليسار. يلا زيد سير ضرب الدورة مشي نضربها الدورة تما ورجع. هاري الشارع كيفاش دايس، كيفاش داير. Normal يديروا هاد القضية هادي. حتى واحد ما يخلينا خو ندوزو. يرحم باكم، الله يرحم باكم. شوفوا من حال هاد المسكين غندوزو اخو. شوفوا من حال هاد اليتيم. دابا حتى يجي شي مول الكاميو عادي يوقف ليا مسكين، ولا الطوموبيلات ما يوقفوش ليا. واشتي والله. الله يرحم الوالدين، الله يرحم لك ميمتك، الله يكثر من امثالك. عرفتو والله، تعرفت غيجي شي مول كاميو ويخليني ندوز. الله يرحم لك الوالدين. شتي من حال هذا المسكين. خصني نجيب الدورة دابا لقدام في الرومبو. زعما الطوموبيلات ما كيحسوش بينا، والله العظيم. بحال كي كنبانوا لهم كيقول لك هاد المبرزيطين هما عاوتاني كيحسوش بينا. حق الرب عارفينش بلا لكنا غاديين بال50 حقاش ما قادرينش نزيدو. احنا كرهنا نجريو، كرهنا نوصلوا بالزربه. الدورات خصني نرد معاهم البال، لان العاهرات داك ال palet ديال واحد ال palet ديال البيره ملي قاسوه لواو غير بيديهم، ما لواوش بالماكينه. خصني نرد مع البال مع الدورات. وبير هذه زعما راه ماشي ما زعما لا تقاس ليا شي palet راه مصيبه. كتبان لي الطريقه ديال التصوير زوينه. عرفتي على صف جار معايا اللور. سبحان دابا. دابا شوف بغيتش تخليني ندوز قبيله. يلا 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 تجمعوا تما، جاي معايا الخط كامل. عرفتي حتى ال rond-point، حتى ال rond-point. من غندوزو مدريد ال M50، غندوزو من هادي نمشيو لل M50. هايا غنمشيو لل M113، من بعد ال M113 ناخذو ال M50 حتى نخرجو من هاد مدريد ديال المرض. دابا تخسر الهضره، دابا ما نبقاش ناخذ راحتي في الهضره، دابا ما عارفش نهضر مزيان. دابا ما تخسرش الهضره. يلا هاهي travesía، قال لك ما تدوش منها الكاميونات، وعاطينك تما مدريد دخلها من لهيه، يعني فهمت سطا. وانا باغي نمشي لل M50 راه خصني ندوز من تما، من على الكاميونات. يلا راه travesía راه خصها تكون مسموحه. الله يعز كاستيا لا مانشا. الله يعز كاستيا لا مانشا. الله الا تما بخير بخير مخميرين، داكشي بخير. خوت غنخدم ال aire acondicionado، كاين الصهد وليت عرقان. 21 في الحرارة، ولكن 21 في الحرارة ومسدود عليك في الكابينة هنا في الكاميون، راه بحال قلنا 35، بحال قلنا 35 درجة. ما عندي حتى شي حاجة أخرى، هادشي اللي كاين اليوم، قضية خارية. وهاد الفايات تلقاهم مخلصينو فيه والو، حزق الله روب. واش كاينه شي حاجه اخرى؟ قرا ال message وما جاوبنيش، طالع ليه الدم. ناري على دوره، ناري على دوره، ناري على دوره، ناري على دوره، السلعة غطيح. عطيني 70 وانا داير ب 80. ما كنرحمش عباد الله في الرومبوات. Voilà. اللي قالت الشوافه، الشاف باقي ما قال والو. فاش صيفط لي تصويره قلت لي راه بينشاو ال palais، تعطل segundo 35 20 secondes باش جاوبني. مع كتصيفط التصويره باش يشوفها خصو يتيليشارجيها، و normalement انا ملي كنت نصيفط شي تصويره عاد كتكون شي ضربه ضربه ولا شي حاجة. ها هو جاوب، nada، ما كاين والو. قال لك صافي سير للدار، انا راه غادي للدار. قرب اخر الشهر. فالسيد واحلى ليه، خصو يخلصنا كاملين. دوز دوز هانية. هي الطريق اللي جيت منها. يوم الجمعة راه بنادم يوم الجمعة كيكون مواجد ليه الفياجات ديالها نهار قبل، ماشي حتى نهار الجمعة انت بادي مع التسعود، يعني الشعب بادي مع التسعود وعاد باغي يبدا يقلب على الفياجات، راه ماشي هكاك الخدمة. ما نعرف كيفاش تيدير لها هو، ولكن الا كان كيدير لها هكذا راه خراي. نجهد ليه هاد non انا ساد كنقول علاش ما كيبرد، ساد ليه اللعيبات. صبر نفتح هذا، قتلني الصاد. هادي اللي عندي اللي كاينه دابا على اليسار ديالي راه base militaire. ديال العسكر ديال السبليون وديال la inteligencia ديال المخابرات. هاك اللي كيبان لكم فيها الشجر هاك راه ديال المخابرات ديال السبليون. ولا رومبوات عندهم كي دايرين طيارة، دايرين واحد. F2 ولا ما نعرف شنو هي هذيك. انا غادي ناخذ الطريق هذه اللي هنا. شي واحد مخزون ليا، كيتخزنوا ليا في جنابي شي وحدين. شو من هنا؟ كاين طريق اخرى من ليه، ولكن انا الغرض ديالي هو ندخل ال M50. باغي ندخل ال M50 وصافي. انا في ال M50 غنسرح ل 90 حتى ل4، من ل4 ديك الساعة ممكن ندير المازوت قبل ما نمشي للدار، ولكن بلاش. غادي نوصل للدار ديالي مع 5:30، ماشي 5:30، مع 6، 6 قل القسمين. هاد البلاصة اللي فيها دابا راه من جهة غوادالاخارا. غوادالاخارا مؤخرا اكتشفت انها مدينة كبيرة ديال كاستيا مانشا. عاد بالي كاستيا مانشا فيها غير طوليدو، كوينكا، الباسيتي، سيوداد ريال، 4. ولكن المراة اللي قالتها لي حق الرب، واحد كيخدم في ال transport وخلط هاد المناطق كاملين الطوموبيل، وما كنتش عارف الا غوادالاخارا مدينة ديال في كاستيا مانشا. عاد بالي مدينة تابعه لطوليدو. فحنا دابا حدا غوادالاخارا. ندوزو من هادشي، خلينا واخا من الطوموبيل ندوزو، راه عاطيك السينيالات. غوادالاخارا حتى للدار عندي راه عندي 170 كيلومتر عندي دابا، ولكن هانية واخا تكون تا 300. انا جاي معايا 4 السوايع ديال السوقان. ها ال M50. M50 كتخاذ direction فالنسيا الا بغيتي تمشي لقرطبة. جاي من غوادالاخارا كتاخذ ال M50 direction فالنسيا، راه عاطينك تما ال4 فالنسيا ال4 راه كتبان الفوق. عرفت واش كتبان مزيان في الفيديو ولا لا؟ نبقاو تابعين فالنسيا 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 حتى تولي تعطينا قرطبة. M50 ما نخرجوش من ال M50 حتى تولي تعطينا قرطبة. ديك الساعة غتفرق الطريق على جوج، غتولي قرطبة ال4 وقرطبة R4. R4 هي الخلاص. حنا خا ابوبريا والله داكشي ديال اللي حصل العوان. فكنمشيو في العادية، autoroute ولكن عادية وخطيرة. 4 من أخطر الطرق اللي كاينين في السبليون، لأن فيها بزاف ديال الكسيد. صافي نلصقوا لها 90 هنايا ونخليوها. دابا نوصلوا للربيج. الربيج هو منين نقربوا منين نبغيو ندخلوا للاربعه، تما فين كيبدا الربيج. قبل قبل قبل. قبل تمايا غنقص ليه شوية من السرعه. غندخل هنا بعدا، نحيد لهذا باش يدخل. السيد ها هو سلم علينا، لكن غنقص ليه انا باش هو يدوبل عشان ما باغيش نجري. Non، هو اللي كينقص ليه. ما حاملش نجري هنايا والله، 90 كتجيني بزاف. غنقص لها واخا 85. على حساب عاوتاني الدرديف وداكشي. هاك ال signal باش دوبل. صراحة الخوت واخا كيقولوا بالله ما كاينش compañerismo، يعني التعاون، الشيافريه يعاونوا بعضياتهم، ولكن انا كنلاحظ بزاف ديال المرات، ماشي كلشي ولكن بزاف ديال المرات كيعاونوني صراحه، بزاف ديال المرات كيعاونوني. فمثلا شي رومبا ما قادرش ندخل ليها لان فيها بزاف ديال الطوموبيلات، كاميونات كيوقفوا ليا وسط الرومبا باش ندخل انايا صراحه. كاميونات كيسهلوا ليا الدخلات، بزاف ديال الحوايج. نزيدوا لهذا الصوت باش لا سهيت على الخرجه ولا شي حاجة. كاين واحد شوية ديال المعاونه غير بيناتنا حنا اصحاب الكاميونات كاين. انا خصني ندخل هنايا، لكن الطوموبيلات كيدوبلوا من على اليمين. ها هو جاي بيدوبل على اليمين. لا واخا ما تدوبلنيش على اليمين، لانه لا قصتك انت اللي عندك la faute. هنايا فالنسيا كاين تفرقات دابا الطريق، باقا ال M50 فالنسيا، ولكن هذه غتمشي اللي على اليسار ديالي ال M45 فالنسيا، ولكن هذيك قريبه لمدريد، هذيك كيكون فيها بزاف ديال ال trafic قريبه لمدريد و ما عنديش معاها، ديما كيقادوا فيها. هذه هي ما فيهاش درديف صراحة، ولكن M50 ديما نتوما باش تجيو لمدريد M50 ديما. Dentro de 600 metros, mantente a la derecha para continuar por M50. دائما الطرقات اللي كيكونوا قراب للمدن الكبار كيكون فيهم بزاف ديال ال trafic. Mantente a la derecha para continuar por M50. Continúa por M50 7 kilómetros. واخا كنقص ليه هنا لانه كاين الدرديف، وهاد السلعة اللي جايب معايا ماشي ديال الدرديف لان مخلطه، هي بيره مخلطه، فيها الزاج، فيها الكانيت، فيها البرامل. وداك الشيء ما بانش ليا مستف مزيان. وجايبهم لاصقين عندي عند La Quinta Rueda. هاد مول ال pompier غيوقفني. شو الزامل، شوف شوف انا نشوف لا قدرت نفوتو. non ولا ما نفوتو صافي، لا انا وليت غادي ب60، ما بغيتش ندخل في طريق غادي فيها بسرعة، يعني داخل ب60. صبرت لهنايا وصافي. المعقول الدخان خارج ليه من ال capot. GPS باغي يصيفطني واحد البلاصة فيها جوج كسايد. لا خا لا، غنمشي من الطريق اللي كندوز منها ديما، ناخذ السرعة وندوبل. هذا مدريد فيها دوك كيسموا طريق طرقان radiantes. radiantes بمعنى انهم دايرين على المدينة، اللي هما اساسيين، اللي هما اساسيين M30، M40، M45 وال M50. هادو هما ال principales. تقدر تدوز انت كسائق شاحنة كبيرة، تقدر تدوز من ال M Dentro de 3 kilómetros, toma la salida 31 hacia E901, A3, en dirección وسير Valencia. تخرا، وسير تخرا. اش غندير انا في ال A3؟ فعندك A3 هي طريق فالنسيا، بغا يشوفني من طريق فالنسيا ممكن، ولكن ما بغيتش، لان من بعد غادي ناخذ nacional، ما بغيتش شي nacional ماشي تلي. فممكن تستعمل M40، M45 و M50. ها كاميو واقف، تبلوكاو لي فرانات، فرقعت بيه رويضه. ولا مشى ليه شي tuyau، داك التيكالان tuyau ديال البرد، شي tuyau مشى ليه، راه مفرقع عليه رويضه، ولكن داك ال frein ماشي ديال غير رويضه بوحدها. فقلنا تقدر تمشي من ال M40، M45 وال M50. M30 ما تقربش منها، M30 zéro. وخا يبانوا لكم في ال satellite ديال جوجل انه دايزين كامينو تما، هذوك راه كيشدوهم كاميرات وكاين كيديروا لهم اغتصاب ما دايرش. فهذيك لا، الا في حالة الا كنتي غادي لشي بلاصة en concreto خصك دوز من تما 100%، لانه من بعد غتجي عندك يجي عندك ال procès، غتمشي تقول لهم لا راه كنت غادي لهاد البلاصة هادي. و normalement خص الكاميو عندك يكون اورو 6. اورو 6 هو ال contaminación من ناحية تلويث البيئة. اللي عندي انايا اورو 5، هذا اللي عندي، هذا اللي عندي انا كيلوث البيئة اكثر من مثلا هذاك اللي جاي اللي غادي قدامي. ال M30 قلنا لا ما تدوش منها. M 40 مزيانه، M 45 مزيانه، ولكن الا كنتي غدوز من ال M 40 ولا ال M 45 عول على انك غتعطل بزاف. علاش؟ لانه كيكونوا top ديال الطوموبيلات، عامرة طوموبيلات. قد ما قربتي لمدريد قد ما كثروا الطوموبيلات، خصوصا الساعة ديال فاش كيمشيو للخدمه، بين 7 و9 وبين 1:30، بين 1:30 و3، وبين 7 و8 ديال العشيه، لانه كيكون الوقت اللي خارجين الدراري الصغار من المدرسه، والدين كيمشيو بالطوموبيل يديهم، الناس كيكونوا خارجين من الخدمه، الناس كيكونوا راجعين غاديين للخدمه، بزاف ديال الخماج. ال M 50 normalement كتكون منفسه، normalement M 50 منفسه لانها بعيدة على الديور، بعيدة على مدريد. انا ال GPS ديما كان كيصيفطني من ال M 40 M 45 ودزت منهم صراحة ماشي، ولكن من بعد بغيت نوالفو يدوزني من هنا، والفتو يدوزني من هنا، ولكن بعض المرات كيحزق ليه الضمير، حقاش دابا عاطيني stop وسط ال M 50، كيقول لي عندي stop هنايا، هذا جوجل. بعض المرات كيحزق ليه الضمير وكيبدا يصيفطني من A3. A3 كتمشي منها كتكره حياتك، لان من بعد خصك تمشي من شي بلايص تاخذ واحد ال régionale، من بعد ديك ال régionale كتلحق ال régionale اخرى، ومن بعد الطرقان ماشي خايبين ولكن فيهم بزاف ديال التخلاط. باش نرجع لداري عندي 3 الطرقان مزيانين بين قوسين، كاينه ديال طوليدو كندوز على طوليدو ولكن زايدة عليا 15 كيلومتر. كاينه هذه ديال اوكانيا هي اللي كندوز منها. شوف ال GPS بغا يصيفطني ال M 31 وبغا يردني ل A3. المهم وكاينه ال A3 اللي قلنا كيفاش دايرة. افضل طريق باش نمشي هي هذه ديال قرطبة، طريق قرطبة كتمشي بحال غادي لقرطبه، وهي اللي غادي منها دابا. عندي الحرية التامة ندوز من الطريق اللي بغيت واخا نزيد عليا ال kilométrage، ولكن كنفضل هادي. تيقول لي من 4 راه غادي تنقص عليك 4 دقائق. ويا ولد القحبي ملي عارفني غادي نقص عليا 4 دقائق، علاش من لايحني انا من جهة فالنسيا بعد دوزني من طريق فالنسيا؟ هانتوما دابا غتشوفوا الخرجه 4 هي carretera de Andalucía، carretera del Sur، كدوز على قرطبة، سيفيا، فالديبينياس، غوارومان، هي اللي كناخذ فاش كنمشي للمغرب. والأربعة تقدروا تلقاو فيها plaque بالعربية، بزاف ديال ال plaques بالعربية مكتوبين بالستيلو، وداك اللي طابعينها في ال plaque طابعينها ديال الستيلو، وهذاك اللي كاتبها شي امي ولا ما نعرف بقاش مكتوب معوج داكشي. هذا هو باقي في ال M50، باقي لنا 5.5 كيلومتر باش ناخذوا الاربعه. إيه. ما مشعلش الضوء وغادي بشويه. غندوبلك ابن عمي. انا راه كاين كاميرات بزاف، راه ربما يبانوا لكم راه كاينين وكيحضيو هاد القضية ديال الضوء. انا كاين شي 7 ولا ما عرفت 8 الكاميرات. غير في هذاك ال tunnel كاين شي 7 ولا 8 الكاميرات كيبقاو حاضين الماتريكولات، كيبقاو حاضين واش انت قريب لهذاك اللي قدامك، واش ما مخليش distancia ديال 100 متر، وكيبقاو حاضين الضواو. اليوم ما خدمتش بزاف ولكن عييت صراحة. دوك الوقوف ديال تبقى تسنى اللي هي هاد الخدمة هادي، هاد الشيء راه كيكون عارفه، يعني هاد الشيء راه جاري العمل، ولكن انا صراحة كيعييني داك القضية ديال نبقى جالس. هذا شنو غيدير دابا هنا؟ هذا لا ما كانش بوليس ورادار، حقاش ما عرف ما شفتوش مزيان، ما رديتش البال مزيان. لا ما كانش بوليس رادار، وهاد الطوموبيل ماشي ديال البوليس رادار، غيكون شي واحد خاسرة لي الطوموبيل. لا يوم الجمعة. شيء غريب جدا انه مدريد اصاحبي، مدريد وما فيهاش charge، شيء غريب. هذه الخرجه ديالنا، ما غاديش نوقف ندير المازوت، لقيت البومبا كاينه هنا قدام، ما نوقفش، عندي باش نمشي للدار ونرجع لمدريد، ما نديروش. لا مشيت للبومبا غنزيد عليا شحال؟ غنزيد عليا 9 كيلومتر، ولكن هي اللي كاينه في هذه المنطقة هذه كاملة. وغادي نقرب لمدريد، واليوم الجمعة باش نجيب demi-tour خصني نمشي نقرب لمدريد، والجمعة غيكون داكشي مخاربق عامر، فلا نهار الاثنين كيكون شوية مرخوف. احنا وصلنا للحفله، الحفلات اللي ما كيعجبوش. شفتوا الحفلة كاينه، شفتوا شحال زوينة، شوف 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 شحال زوينة، شوف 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 با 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 با. عندي واحد البطونه هنايا، المساعدة على الرجوع، عدم الرجوع إلى الخلف. مساعدة كي لا تعود الى الخلف. فعطاتها، هو عنده، هذا عنده مخدمها. هاد الكاميونات هادو راه ما فيهمش الثقه. واحد لاصق ليا في سكي، اش ربحتي دابا؟ لا بقيتي لاصق فيا، اش ربحتي؟ مساعدة عدم الرجوع إلى الخلف. ها البوليس واقفين ليه كيسمروها لشي واحد. لاصق فيا حق الرب. نهضر معاه. شنقول ليه؟ ما كيبانش ليا، ما كيبان ليا المرايات ديالو. بيني وبينو نص مترو. دابا هذاك اللي رجعت فيه راه هو يخلص ليا. المهم الخوت، انا راه اوقف زيد، وقف زيد صافي، من بعد نشوفو كيفاش.